السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت معكم أحبابي في الله في فيديو جديد. كنتمنى من الله إن شاء الله يا ربي كاع اللي شاف هذا الفيديو يكون بأفضل حال. كنشكر الناس اللي كيتابعوني من الأول وكيشجعوني وكنقول لهم الله يجازيكم بخير، وكنشكر الناس اللي يلاه التحقوا بيا وكنقول لهم الله يجازيكم بخير، وكنشكرهم كاملين إن شاء الله وكنقول لهم الله يجازيكم بخير، الله يخلصكم ويخلصنا جميعا إن شاء الله يا ربي على قد النية ديالنا إن شاء الله يا ربي. كنقول لكم الله يجازيكم بخير اللي كتشجعوا بحال هاد القنوات هادو اللي كتعتمد على اكل اللي هو صحي وفي نفس الوقت اقتصادي، وكتعتمد على وصفات اللي هي صحيه وفي نفس الوقت اقتصاديه وفي نفس الوقت بسيطه وفي نفس الوقت ناجحه 100% ان شاء الله يا ربي باذن الله. لان لا جهد لنا، هي التوكل على الله، الاخذ بالاسباب والتوكل على الله هو كل شيء احبابي في الله. اليوم غنحضر معكم واحد السيرو اللي هو ناجح 100% ان شاء الله يا ربي. هاد السيرو كيخدم لجميع انواع الفيروسات تقريبا على حد علمي انا اللي جربت انا لمده دابا عامين ونص وانا كنخدم به صراحه الله، كنلقاو فيه نتيجه 100% صراحه الله. وبطبيعه الحال معنا نمط العيش اللي هو صحي وطبيعي، لانني انا ملي كنت عندي نمط العيش فاسد تماما احبابي في الله كنت كناخذ مضادات حيويه تقريبا 4 المرات 5 في العام. انا طول العام وانا عندي التهاب الحلق، شربت الماء بارد، شربت مشروبات غازيه، شربت مشروبات سخونه، كيكون عندي داك الالتهاب الحلق. ملي بدلت نمط العيش 4 سنين هادي انا حسيت بالفرق، يعني حسيت بالفرق حتى 100% تقريبا. حتى لا جاتني نزله البرد ماشي بنفس الطريقه اللي كانت كتجيني، ما كطلعش ليا الحراره الحمد لله، هذا فضل من الله ما شاء الله اللهم بارك. حتى بالنسبه للبنيات ديالهم ولا جاتهم نزله البرد ما كطلعش ليهم الحراره، يعني كتدوز عاديه كما كانوا جدودنا بكري كانوا كيدوزوا ليه نزلات البرد اللي عاديه خفيفه كما كنقولوا، كيخدموا بها كيشقاو بها عادي، ماشي بحال نزلات البرد اللي كيجيو للناس اللي عندهم نمط العيش اللي هو ماشي صحي وماشي طبيعي، يقدروا يشدوا الفراش حتى لسيمانه. المهم احبابي في الله هذه الوصفه انا جربتها للبنيه عامين هادي ولقيت عليها نتيجه اكثر من عامين، هادي شي عامين ونص ولقيت عليها نتيجه صراحه الله حتى 100%. عطيتها ليها انا اول مره سيبتها ليها مع 12 ونص اذا العصر كأذن ناضت البنيه عاديه جدا، يعني كما انها كانها ما كانتش مريضه صراحه الله. ما خديت ليها لا مضاد حيوي ولا حتى شي حاجه، يعني درت ليها هاد الوصفه هادي وفي نفس الوقت شرف الله قدركم درت ليها قويله الثومه البلديه صغيور كتشويه بالجلده ديالو وكديروا فيه الزيت البلديه درجه حراره الجسم، وكديروا شرف الله قدركم من المخرج ديالها شرف الله قدركم اما بلاصه اطرح الفضلات شرف الله قدركم. المهم احبابي في الله بالنسبه لهاد الوصفه راه ناجحه 100%، خدامه الالتهاب، كتخدم الالتهاب الجيوب الانفيه، بالالتهاب الحنجره، اللي عنده مشكله المخاط او الصدر ديالو عامر شرف الله قدركم. هذه راه تخدم ليه 100% وراها مجربه، يعني ما نقدرش انا نعطيكم شي حاجه اللي ما خدمتش بها انا لبنياتي وراسي، ما نقدرش نعطيها لان كتبقى الامانه. ما تنسوش احبابي في الله تشاركوها مع الناس اللي كتهمهم الصحه ديالهم او الناس اللي كيهمهم الوصفات الطبيعيه. المهم احبابي في الله كان ممكن الله يجازيكم بخير، كان ماشي ممكن الله يجازيكم بخير، تقدروا تقولوا لنا الوصفه عادي تعاودوها اليوم عادي ما كاينش اشكال، لان الدال على الخير كفاعله. المهم احبابي في هذه الوصفه جمعت فيه انا 3 المكونات اللي هما اقتصاديين وفي نفس الوقت بساط وفي نفس الوقت غاديش ياخذوا منا واحد الوقت اللي هو كتير، اللي هو الثومه البلديه والزعتر وزيت الزيتون او الزيت البلديه، وبطبيعه الحال زيت البلديه ديال قلعه سراغنه لانها صراحه الله رائعه صراحه الله. كاع اللي كيذوق الزيت تاع قلعه سراغنه كيقول لك ما شاء الله. وانا كليت تقريبا الزيت تقريبا ديال شي 5 المدن ماشي بحال الزيت تاع قلعه سراغنه صراحه الله. هو الزيت بلي من تا هو مزيان ولكن ماشي بحال ديال قلعه سراغنه، سبحان الله العلي العظيم الزيت عندنا مميز صراحه الله الحق حق. المهم كاع الناس كتشهد بهذا الشيء ماشي غير انا حنت السرغينيه، كلشي الناس كيشهدوا بهذا ان الزيت تاع قلعه السراغنه زعما صراحه الله لا يعلى عليه، وبطبيعه الحال الكمال لله بطبيعه الحال. المهم احبابي في الله كيما شفتوا انا عندي عش ديال الثومه انا طحنتها، والزعتر انا عندي 3 المعالق حتى هما طحنتهم. غتخلطوا هادشي مزيان مع الزيت البلديه. هاد الوصفه راه ما تحضروهاش ودسوها يعني تخبيوها او فهمتي، تقدروا تحضروا هاد الوصفه احبابي في الله مباشره الا جاتكم نزله البرد او التهاب او ضربكم البرد للصدر ديالكم، راه مباشره كتعطيكم نتيجه. تقدروا تخليو 3 السوايع داكشي مرقد حتى كيطلق في بعضياتو كيندمج مزيان، تقدروا تخلطوا بالماء القاهر تخلطوا مزيان وتاخذوا منها في البلاصه كتعطي نتيجه صراحه الله في البلاصه. بالنسبه للاستعمال تقدروا تستعملوا مثلا 4 المعالق مثلا في الصباح، الا كنتو فايقين بالصباح تستعملوه على الريق، قبل مثلا الغدا تستعملوهم بساعتين 4 المعالق، مثلا مع العصر 4 المعالق. مثلا لا عندكم نزله البرد اللي هي زايده كانت بينه وبين تقدروا تستعملوا 2 معالق في الصباح و2 معالق مباشره قبل النعاس بشي نص ساعه.
المهم احبابي الا كانت عندكم نزله البرد والحراره تقدروا تستعملوا هاد الوصفه هذه 4 المعالق بين كل 3 سوايع تقدروا تستعملوا هاد الوصفه. شرف الله قدركم، راه مباشره كتبداو تخرجوا حاشاكم، او شرف الله قدركم بالدارجه كنقولوا حنا حاشاكم سمحوا لي، او شرف الله قدركم تخرجوا في ديك الميكروب، كتبداو تخرجوا فيه مباشره من بعد ما تاخذوا هاد الوصفه. ساعتين الاولى كتبداو تخرجوا. وبطبيعه الحال الا كان ممكن ديروا قويلبه الثومه اللي هو كتشويه بالجلده ديالو على بالقشور ديالو على النار، وفي نفس الوقت كتخليوه حتى كيبرد درجه حراره الجسم، كتعمروه بالزيت وكديروا شرف الله قدركم كما قلت لكم في المخرج ديالكم او في البلاصه اللي كيخرجوا منها النفايات. شرف الله قدركم. المهم احبابي فيلا كيما شفتوا الوصفه راها بسيطه. الزعتر عندنا مطحون، ثومه مطحونه بلديه. اللي عنده الزعيطره بالنسبه لينا حنا استرغنا موجود عندنا الزعيطره، انا عندي السحتر جبتو معايا من طنجه، اذا انا خدمت به، جبتو الام ديالي خدمت به ملي جاو البنيه جاهم البرد او ضربهم البرد او جاو نزلت البرد، خدمت به صراحه الله. انا كنت غنوجدها معكم قبل ولكن ما قلت تيضرب شي حد البرد باش ما نلوحوهاش، لان ربي ما كيبغيش يضيع صراحه الله. اذا انا البنيات ملي ضربهم البرد خدمت لهم بهذه الوصفه هذه، وفي نفس الوقت صورتها ولحتها لكم. احبابي في الله، هاد الوصفه راه ناجحه 100% كما قلت لكم، ووصفه بسيطه وشرف الله قدركم. راه بالنسبه للنساء اللي عندهم مشكل في الدوره الشهريه معطله لهم بسبب البرد او بسبب شي ميكروب، راه الصديقه ديالي انا عطيتها ليها، تعطلت عليها العاده الشهريه، ملي خداتها صراحه الله من بعد تقريبا شي يومين يعني جاتها بواحد الطريقه اللي ماشي طبيعيه صراحه الله، لان كاع المواد اللي فيها سخانين وفي نفس الوقت كينقيو لينا، هما ضد الميكروبات، في نفس الوقت كيسخنوا الجسم، وفي نفس الوقت كيخفوا لينا الدوره الدمويه، وفي نفس الوقت شرف الله قدركم كينقيو لينا الذات. شرف الله قدركم من الفوق من التحت. شرف الله قدركم. كيما شفتوا احبابي في الهدنيه الطريقه تقدروا تصفيوها، تقدروا تخليوها حتى كتزقى في القرعه او في القنينه اللي غديروا فيها هاد الوصفه هذه وتهزوا من الفوق. تقدروا تصفيوها في شي صفاي وتاخذوا عادي الزيت عادي مع الزعتر، اذا راه ما غاديش تخرج لكم الثومه مطحونه. تقدروا تبقاو تزيدوا فيها الزيت مره. من الاحسن هاد الوصفه ما تفوتش شي سيمانه في قنينه، لانها كلشي فيها مطحون، الزعتر مطحون، الثومه مطحونه، اذا راه هاد الوصفه ما يحتاجش ندسوها، نقادوها وندسوها. من الاحسن حتى تجينا نزله البرد او الالتهاب او اي مشكل عندنا ويلي نديروها. صراحه الله راه كتسخن الجسم بطريقه غير طبيعيه. وفي نفس الوقت اللي بغى يزيد معها قرفه ما عندوش مشكل، يقدر يزيد معها القرفه، غير القرفه خصو يكون مصيبها وحده، او الزنجبير او السكينجبير كما كنقولوا، او الكوزه، كتبقى مساله اختياريه احبابي في الله. هذه هي الطريقه راه بسيطه. انا ما توفرتش ليا قنينه كبيره او قرعه كبيره، توفرت لي هذه خدمت بها، من الاحسن تكون كبر منها باش تستعملوا ربعه الزيت، ربعه الزيت في ديك الكميه. المهم احبابي في الله كيما شفتوا هذه الوصفه راه تقدروا تعطيوها للوليدات. انا كنت كنخدم بها البنيه يلاه عندها 3 شهور، اذا راه ما لقيتش مشكل. شرف الله قدركم كتحط هي داك الميكروب، كتحطوا شرف الله قدركم في في الخروج ديالها، شرف الله قدركم في ديك النفايات اللي كتحط. ولكن هاد الوصفه راه كتولي كتعطي ريحه الثومه صراحه الله. تقدروا تستعملوا بزيوت الطياره اللي هي زيت النعناع او زيت اليوكاليتوس او زيت الزعتر، تقدروا تستعملوها في الماء وتشلوا بها الفم ديالكم، او زيت القرنفل، زيوت الطياره كتسمى، او الزيوت الاساسيه. المهم هي يعني الاسم ديالها الحقيقي هي زيوت الطياره، خصوصا زيت النعناع. تقدروا تستعملوه في الماء وتشلوا به الفم ديالكم، ما كتبقاش ريحه الثومه. تقدروا تنضغوا مثلا النعناع او القشور ديال الليمون او القشور ديال الليمون الحامض او الورق ديال الليمون الحامض، تقدروا حتى هما تستعملوهم، كتبقى واحد الرائحه طيبه. بالنسبه للقويلبات الثومه شرف الله قدركم كان عطانا الوصفه الدكتور كريم عبد العلاوي، هو اللي كان عطانا قويلبات الثومه للالتهاب الحنجر او السخانه او الحراره. حتى هو صراحه الله راه كيعطينا نتيجه 100% صراحه الله. ولكن شرف الله قدركم اللي استعمل هذاك القويلب الثومه من الاحسن انه ينعس في شي مكان وحده في الليل، ما ينعسش حدا الناس، لان شرف الله قدركم كيبدا واحد سميتو ديك الغازات كتخرج لنا بواحد الطريقه غير طبيعيه ديك 3 ايام الاولى صراحه الله. وكيساعدنا هذاك القويلب الثومه في نفس الوقت كيساعدنا شرف الله قدركم في الامتصاص، كيساعد الجسم في الامتصاص، وكيساعدنا في اطراح الفضلات بطبيعه الحال مع تغذيه اللي هي صحيه، وفي نفس الوقت خاليه من المواد الكيماويه وخاليه من السكريات غير طبيعيه.
كنتمنى من الله هاد الوصفه تعجبكم ان شاء الله يا ربي وتلقاو عليها نتيجه. الا لقيتوا عليها نتيجه ما تنساوناش من الدعاء احبابي في الله. المهم هاد الوصفه راه صحيه بالنسبه للوليدات ديالكم حتى 100%. كنعطيها انا للبنيات الحمد لله كنلقى فيها نتيجه، وهذا بفضل من الله وبطبيعه الحال التوكل على الله احبابي في الله هو كل شيء. الا عجبتكم هاد الوصفه ما تنساوناش في الدعاء، والله شافي الجميع ان شاء الله يا ربي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.